السلام عليكم. اليوم حندير لكم ارز بمرق احمر يجي بنين بزاف، بسيط جدا، ما يتطلبش مكونات بزاف. تابعي الفيديو للاخير، متاكدة راح يعجبك. بصل مقطع شرائح، زيتون مقطع حلقات، حمص، جلبانه انا طيبتها نص طياب، تقدري ديريها مش طيبة طول، جزر مقطع مكعبات صغيرة، قطعه دجاج، ثوم شرائح، زيت. قلي الكل جيدا، ديري الماء السخون، ملح، ورقة رند، فلفل أسود، نصف ملعقة كبيرة طماطم مصبرة، إذا كنت تحبيه أحمر بزاف ديري ملعقة كبيرة. لما يغلي هدئي النار وغطيه وخليه. من جهة أخرى كمية من الأرز بسمتي ولا مفور، أنا استعملت رطل، شمخيه في الماء حوالي نصف ساعة وغسليه مليح من النشا. من بعد نديرو قطعة مليحة مارغرين حوالي ملعقة كبيرة ونحمصوه مليح. بعد ما يتغلف كامل الأرز تاعنا بالمارغرين ويبدا يميل اللون تاعو للذهبي، نصبو عليه المرق اللي يكون نضج. نديرو كيلة أرز مع 2 كيلة مرق. لما يبدا يهز الغلية بهذا الشكل نهدئ النار ونغطيوه بإحكام ونخليوه على نار هادية. بعد ما يتشرب كامل المرق اللي درناه له نطفيو عليه. شوفوا كيفاه ما جاش معجن كي حمصناه مليح في المارغرين. كي تخلطي الارز خلطيه بلطف، ما تخلطيهش بالطريقة هذه باه ما يتعجنش. ها نقدموه مع الدجاج اللي نكونوا فتتناه رقيق وحمصناه. تحبي تفتيه ارق من هكذا وتخلطيه في كامل الارز وتقدمي، ديري كيما تحبي. متاكدة اللي رايح يعجبك، جربيه ما تندميش عليه، وشهيه طيبة.